بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. آمين مهلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. سبحان الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أرسل رسوله بالهدى ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
محمد رسول الله محمد رسول محمد رسول الله والذين معه أشداء الكفار رحماء بينهم تراهم يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ذلك مثلهم في التوراة ومثل